يو السلام عليكم الدراري، فيديو جديد في الحلقة الثانية من team حم حم. المهم الدراري سباء سباء. المهم الدراري غبرت بزاف، عارف راسي غبرت. المهم جيت فارميت، خدمت، ضربت تماره ضرب الصح في الكواليس كما كتشوفوا. شوفوا هذا ال pickaxe هذا، واخا كان عندي، المهم خدمت به. شوفوا هاد الدراري، شوفوا كي ولات، شو وجهي كي ولا الدراري بكثرة السهر والخدمة وال farm. شو رجلي، شو رجلي الدراري كي ولاو، شو رجلي، شو ما بقيتش قاد تنوقف، شو واقف عوج، شو ايديا كي ولاو الدراري شو. ولكن الدراري اش غدير، داخل مع حمحم ما كاين غير الحريت، ما كاين غير حرت. المهم مشيت فارميت ودرت شحال من حاجة، ولكن روضت شي داينوات في الكواليس، دخلت الكهوف، درت فارميت، درت اي حاجة طاحت لك على البال. لذلك اليوم غنحاول انني نروض جوج ديال les dinos اللي منهم الانكيلو و الارجي حتى هو الدراري. علاش؟ باش الدراري نحاول انني نجمع ال maximum ديال ال métal، ال maximum ديال الكريستال، وال maximum ديال ال loot الدراري، باش نحاولوا اننا حنا نطوروا من راسنا ونصوبوا اسلحة باش نديو لبنادم ديالو. لذلك غادي نوريكم داكشي اللي درت في الكواليس. اول حاجة، هنايا حاط، المهم ماشي حاجة الدراري، ماشي بزاف، شي حاجة خفيفة. شوفوا الدراري شحال ديال الاسهم ديال التخدير قاديت الدراري، راه بزاف الدراري. كنقول لكم فارميت يعني فارميت. هذاك التيرازينو والفيل الدراري خدمت بيهم، عرفتي كاين ال farm، ال farm فارميت ديال بصح. هادو الدراري ديال l'admin كنت لقيتهم، ضربهم بيترادون بالغلط، طيحهم، هرس ديك اللعيبة اللي كاينه في برج احمر، خديت منهم صافي. هادشي اللي كاين. كاين هاد الدراري هاد الاسلحة هادو، واحد كيداماجي 2006 وواحد كيداماجي 2040. يعني الدراري شي حاجة مزيانه. يعني دخلت للكهوف، يعني فاش كنقول لكم راه غبرت، غبرت، ها فين غبرت الدراري، يعني تماره ديال بصح. المهم الدراري دابا، غنحاول انني نمشي ندير، نمشي نوريكم داكشي اللي درت، يعني نوريكم، سميتو، نوريكم les dinos اللي جبت في الكواليس، ونوريكم شنو درت في الدار. يعني معنا الدراري اول جوج ثلاثة داينوات او 4 داينوات، معنا تيرازينو، محبوب الجماهير، شوية ثقيل الدراري، level ديالو 586. بيترادون شفتوه في الحلقة اللي فاتت، ودودو كريس الدراري 600 max. والفيل ديالنا تا هو ما نسيناش max تا هو، هذا بالضبط عذبني غير باش نروضو مشاو ليا 4 المسرعات باش نروضو، كنمشي كنجي كنموت كنتوضر، عرفتي شنو، شي 16 مرة وانا كنموت بسبب هاد الماموت بوحدو. ولكن الدراري كيستحق كيجمع ليا. هنا الدراري درت الطبقة الفوق ديالاش، ديال يعني ديال بنادم اللي غيجي عندي، يعني نرحب بنادم، يعني اللي جا عندي شي واحد نجلسو انا وياه هنا وندويو ونناقشوا الموضوع ديالنا وداكشي راكم عارفين. هاد الغرفة هادي الدراري درتها هنا باش الا شي واحد تناقش معايا نقول ليه تعالى تشوف واحد الحاجة وري نخزن تانك هنا، مع غيدخل غنعسو غنخشيه في الحبس وغنخرج بحالي وغنخليه تما يعيط l'admin، يعيط لشي واحد ماشي سوقي، تيقولها لي راسو ونطلع غنفك عليه او لا غنحكم عليه شنو يجيب لي، يعني غنحكم عليه يجيب لي شي حاجة ولا شي حاجة بحال هكا. المهم هنايا الدراري عاوتاني حطيت المسرعات 7 الدراري، وديك ديال فوق 15 كان عطاه لي admin في الاول كما شفتو، كان عطاه لي admin في الاول، في ديك اللعب فاش يلاه دخلت. باقي الدراري محتفظ به، باقي ما خسرتوش. يعني الكهوف الدراري، مسرع ديال الكهوف فهمتي كنخدم بهم، هذاك باغي يضرب باش نروض شي griffin. المهم هنايا الدراري ال loot اللي جمعت، يعني loot كنقول لكم فارميت، يعني فارميت بلا ما ديو الدراري على ال métal اللي قليل. المهم كنخدم بها الدراري. هنايا الدراري العود وال wood الدراري، يعني شي حاجة max، والحجر حتى هو يعني ما كاينش بزاف ديال الحجر حيت دودو كريس ثقيل شوية وعندو ديك البلاصة ديال يعني كيعمر دغيا. هنايا الدراري الثلاجات خاويين، هنا فين كنعس كتيليبورطا. وهنايا الدراري ال narcotique، عرفتي الدراري كاينين بزاف ديال ال narcotique، عندي 100 عرفتي الدراري، وعندي عاوتاني شحال من اسم صاوت في الاول. يعني الدراري بزاف اللي درت في الكواليس، يعني راه خدمت وخدمت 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 وخدمت. يعني فاش كنقول لك راه خدمت في الكواليس يعني ماشي غير حاكت وخدمت، يعني راه خدمت ديال بصح. دابا الدراري غنحط اللحم يخسر باش نمشي نجمع عاوتاني ال narcotique وال narcoberry، ونجيبو هاد الدراري ونرجعو تاني narcotique ونحاولو عاوتاني اسم ديال التخدير. المهم دابا الدراري غنمشي غنفارمي ونجمع داكشي اللي ناقصني باش نقاد البوابات باش نمشي نروض ارجي. فرجه ممتعة. المهم الدراري هنا يلا كنت باغي نخرج باش نمشي عاوتاني نفارمي، وانا نتلاقى مع الرينوكس. قال لك حكا ما حكا كنديز من هنا وجا عندي باغي يدير معايا التحالف. اوكي انا غادي معاه لقد نيتو، دخلته للدار بحال هكا الدراري، قلت ليه تعالى تفضل جلس. ها هو الدراري دابا غيجلس، غنمشيو انا نبقاو داويين معاه، فهمتي، ما تسمعش الصوت ديالنا. المهم الدراري قال لي باللي شي وحدين في هاد ال serveur هادو طغاو ولاو كيهدوه، يعني بغاو يديو ليه ديالو وكذا. وقال لي باللي انت انسان، قلت له ودي انا راه ما كنجبد حد، ما كيجبدني حد، انا راه فهمتي ما كنا اول دارنا، انا ما كندير والو، انا كنروض كنفارمي وكنرجع الناس. قال لك حكا ما حكا، شوف انا راه فهمتي بلانات وكذا، راه حقروني وطغاو وباغيين يديروا ليا، وداو لي واحد الصندوق حطيته قدام الباب. قلت ليه كاين l'admin، قلت ليه راه كاين l'admin. قال لك لا نمشي لل admin غنتسمى كنبكي ولا شي حاجة، بغيتك حتى تعاوني دابا وكذا. قلت ليه ودي اوكي صافي قبلت. المهم قلت ليه فين كنتي غادي؟ قال لي انا كديز من هنا بغا نروض ريكس ياك، وجيت عندك هنا بغيت ما قديت نقول حتى شي واحد عطيني مسرع، حيت انت اللي هنا تقت فيك بوحدك. قلت لك عطيني مسرع عاوني بيه نروض ريكس، وداك الريكس اللي غنروض يعني 4 البيضات او 3 البيضات ديولك. قلت ليه اوكي. المهم كما شفتوا الدراري درت تحالف مع واحد من ال team. دابا الدراري ضيعنا بزاف ديال الوقت كندويو وكذا. المهم راكم شفتوا داكشي كامل، شي لقطات الدراري ما كانش خاصهم يبانوا، حيدناهم، لذلك درات لقاو الصوت مقطع حيت المهم ما علينا الدراري. دابا ما نقدرش انني نوريكم فيديوهات فاش روضت الانكيلو والارجي، نوريكم غير شي لقطات فاش تيماو، يعني فاش تيماو صافي، و باش كاع ما يجي الفيديو طويل. المهم الدراري نخليكم مع اللقطات فاش تيميتو، فرجه ممتعة. المهم الدراري هنا غتكون النهاية ديال الفيديو، حيت الفيديو جا طويل بزاف وكاينين شحال من لقطات مشاو ليا، يعني تعصبت بزاف، مشاو ليا شحال من لقطات و يعني شحال من حاجة مشات ليا ومت عقبت حيت وفهمت، يعني الفيديو جا طويل بزاف، لذلك الدراري غنحبس حد هنايا الدراري. المهم ما تنساوش الدراري تدخلوا لقناه واتساب الدراري، تما غنحط لكم شنو غيوقع شنو ما غيوقعش، داكشي كامل اللي خاصو انه تشوفوه نتوما. ثاني حاجة الدراري هي انكم ما تنساوش ديك like، شي commentaire زوين بحالكم، وقولوا لي على من بغيتوني نهجم في الحلقة الجاية. المهم الدراري كان معكم زيدوكس، نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.